السلام عليكم. أهلا بيكم. لو أول مرة تشوفوني أنا سارة ودي قناة وصفاتي، والنهاردة هنعمل مع بعض مكرونة بيتزا أو بيسموها مكرونة وش بيتزا. بجد الميكس بين طعم المكرونة والبيتزا في الوصفة دي رهيب، لازم تجربوها. يلا بينا نبدأ ونشوف حضرناها ازاي. أول حاجة هنبدأ نسلق المكرونة في حلة على النار فيها مية بتغلي. ضفت معلقة كبيرة من الملح، وضفت حوالي 400 جرام من المكرونة القلم. تقدروا طبعا تستخدموا أي نوع مكرونة تفضلوه. هنسيب المكرونة تتسلق لمدة 8 دقايق أو زي ما مكتوب على العبوة. بعد ما المكرونة اتسلقت بالشكل ده هنصفيها ونبدأ نحضر على طول صوص الطماطم. في حلة على النار هنضيف معلقة كبيرة من الزبدة و3 معالق كبار من الزيت، وهنقلبهم مع بعض بالشكل ده، وهنزل عليهم ببصلة مفرومة متوسطة الحجم. هنبدأ نشوح البصل لحد ما يبدأ ياخد معانا لون خفيف جدا. بعد كده هنزل عليه ب3 فصوص من الثوم المفروم. هنستمر في التقليب لحد ما البصل يتحمر معانا. بعد كده هنزل عليه بالطماطم. الطماطم هتكون عبارة عن طماطم مضروبة في الخلاط، وضفت عليها معلقتين كبار من صلصة الطماطم. هنبدأ نضيف معلقة صغيرة من السكر، ومتقلقوش ده مش هيأثر في الطعم خالص. وهنضيف كمان بهارات هتكون عبارة عن نص معلقة صغيرة من ورق اللوري المطحون، و2 فص من الحبهان المطحون، ومعلقة صغيرة من الزعتر، معلقة صغيرة من الفلفل الأسود والكمون والكزبرة والبابريكا. هسيب لكم كل البهارات تحت كمان في صندوق الوصف. وضفت كمان معلقة من الملح. بجد الطريقة دي هتطلع معاكوا صوص المكرونة التحفة، هتدوق احلى صوص مكرونة ممكن تجربوه. دلوقتي هنبدأ نحضر البانيه. في طاسة نزلت بالزيت وعليه حوالي 5 فصوص من الثوم المفروم. مجرد ما الثوم ياخد معايا لون بسيط بالشكل ده هبدأ انزل بالفراخ اللي متقطعة مكعبات بالشكل ده، وهقلبهم مع بعض كويس كده. بعد كده هنزل عليهم ببهارات عبارة عن توم باودر وبصل باودر وكزبرة وبابريكا وبهارات فراخ. وبرضه هسيب لكم كل الحاجات دي تحت في صندوق الوصف. وهنضيف كمان معلقة صغيرة من الملح. وبكده الفراخ بتاعتنا بقت جاهزة. هنبدأ ننزل بالمكرونة والبانيه بتوعنا في الصوص، وهنقلبهم مع بعض لمدة 5 دقايق بحيث ان المكرونة والفراخ تتشرب من الصوص كويس جدا قبل ما ندخلها الفرن. بعد كده هبدأ أنزل بالفراخ والمكرونة في بايركس أو صينية، وهسويها كويس بالشكل ده. بعد كده هنبدأ نعمل وش البيتزا. بدأت أضيف جبنة موتزاريلا، وكمان ضفت شرايح من الفلفل الألوان، وضفت كمان شرايح من الزيتون. تقدروا تضيفوا أي حشوة انتوا تفضلوها، ممكن كمان تستغنوا عن البانيه وتستخدموا لحمة مفرومة، أو حتى تستغنوا عنه تماما وتعملوها بدون أي لحوم، برضه هتبقى لطيفة جدا. بعد كده هندخلها فرن مسخن مسبقا على درجة حرارة 200 على الرف الأوسط. مجرد ما الجبنة تسيح معانا هنبدأ نفتح عليها الشواية لحد ما تاخد معانا لون بالشكل ده. وده كان شكلها بعد ما طلعت من الفرن، بجد رهيبة. حقيقي من أحلى وصفات المكرونة اللي ممكن تجربوها. هنبدأ نقطعها بالشكل ده.
زي ما انتوا شايفين بجد شكلها تحفة، والجبنة بتمط معانا جدا. حقيقي الوصفة دي مناسبة جدا للعزومات، هيبقى شكلها رهيب على سفرتنا. ودي كانت وصفتنا النهاردة. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم إشعار بوصفاتي الجديدة.